ولا اقسم بالله العظيم اذا ما بتسكر بوزك لدعوسك. سمعان ولا؟ امتى الحساب؟ هلا بكره. هلا بكره؟ وانا شلون بدي دبر حالي؟ بدي اجيب البسطة، بدي مصاري، بدي اشرب. لك نحن ننزل وننهان وانت عود سكار هون. عم ترد جواب ابو يا كلب. لا تمد ايدك علي، انا ما عدني صغير. دخلك يا رجال، ما بيصير، ابنك صار شب، ما بيصير تضربه. ايه بايدك؟ انت واحد كلب مثل اهل امك ولا؟ شو عم تحكي انت؟ شو عم تخبص؟ ما بصير تحكي، شو هالحكي هذا؟ لا ستي بدي احكي، بدهم يعرفوا انه هاي مو امكم. لا تردوا على ابوكم يا مو، ابوكم سكران والله سكران. لا ستي مالي سكران. اسمعوا، لا هي شايفها، هي هي مو امك وهي مو امك. لا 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 ما تصدقوهم مشان الله، لا ما بيصير يا ابو مهران، ما بيصير تحكي. لا بصير، ولازم يعرفوا الحقيقة. الحقيقة اسم امكم بديعة، جابت لي اياكم ومشان احرق لها قلبها اخذتكم وطلعت من الحارة كلها وجيت على هي الحارة وتجوزت هي المخلوقة اللي اسمها رديمة، يلي هلا هي بتكون مرت ابوك. صحيح هذا الحكي يا ابو؟ عم تسألك إذا هذا الحكي صح ولا لا؟ ايه ايه صح، لأنه الله ما طعمني الخلفة، بس حبيتكم وسهرت عليكم بنور عيوني، وما حسستكم ولا مرة إني ماني أمكم. حسستكم شي مرة إني ماني أمكم؟ لا ما حسستينا، بس ليش تخبي علينا ليش؟ لأنه ما صار الوقت، ما صار الوقت. لا ستي، صار الوقت يعرفوا كل شيء. كل الأحوال يا عم، انت بتضلي امنا اللي ربيتينا وتبتي علينا. طيب طيب وينها؟ وينها امنا؟ مين هي؟ وين ساكنة؟ ما بعرف، ما بعرف. أنا بعرف وين عايشة، بس ما رح لكم وين. بعدين حاجة عواطف مشلخة وبلا طعمة. أنا رايح لعند البيك جيب منه مصاري. بعيد. يا أنا بعرف إنك بتعرفي وينها، مشان الله قلي لي مين هي. شو أمرت مهران أفندي؟ قلت لي ما بدك تشتغل عند البيك، مو لا عند البيك ولا عند حدا تاني. من الآخر أمي بديعة بدنا نشوفها. سمعتي شلون عم تشفتر؟ ايه سمعانة، وأنا اللي قلت له اعمل هيك. خلصنا يا رجال، خلصنا، ما هن عرفوا الحقيقة ولازم يشوفوا أمهم. ايوه طلعتي متفقين انت وياهم علي. هيك عم نقول لك بدنا نشوف امي، شو انت ما بتخاف الله حارمنا من بعض؟ امك تجوزت وجابت اولاد غيركم. حلو، عم تتابع اخبارها للست بديعة؟ ايه ستي متابع اخبارها، لو مو متجوزة وجايبة اولاد كنت رجعتها. يا ابي الله يخليك ريح قلبي انا وهالبنت وخلينا نعرف وين امنا. لا سيدي ما رح لكم. يا ابو مهران خاف الله، حرام، عرفوا الحقيقة لازم يشوفوا امهم، ما بيجوز من الله. كرمالي كرمالي يا ابو مهران، كرمال التعب يلي تعبته معهم كل هالسنين، كرمال التعب يلي تعبته معهم. ماشي رتيبي، كرمال هيك رح لكم وينكم. انتو مين؟ مو ستي ام بديعة؟ ايه انا. انتو مين؟ انا مهران وهي اختي مهيرة اولاد بنتك. يا عمري انتو اولاد وديعة، تقبروا قلبي ان شاء الله. ستي ابي كان مخبي علينا الحقيقة. ابوكم اللي ما بيخاف الله. ستي مشان الله انا بدي اشوف امي وهلا. يلا تعالوا فوتوا. عمري؟ إن شاء الله صرتي أحسن. الحمد لله يما، أحسن أحسن. ألف الحمد لله. حبيبتي، جبت لك الخدامة اللي طلبتيها. إيه كثير منيح، وينها؟ ليك بأرض الديار. فوتي يا بنتي، فوتي حبيبتي. بس هي مو صغيرة كثير، أنا بدي وحدة أكبر منها. لا منيحة، هي وأخوها كثير مناح. فوت يا ابني. يا مين هذا اللي بده يفوت يا مو؟ أنا بلغتها. معلش حبيبتي، ما في لزوم لغطها. هدول مو خدامين، هدول أولادك. يا الله تقبريني يا عمري، يا عمري تقبريني يا عمري، حبيبي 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 تقبرني يا عمري. والله نشفت عيوني بدموعي عليكم، كنت رح موت. والله يا عمري ما كنا بنعرف، أبي كان مخبي علينا، بس وعد ما عاد مفارق. لك فراق مين يا روح أمك؟ لك منو هدول؟ هدول أولادي أبو سعدون، مهران ومهيرة. وهلا اتذكروا إنه صار عندهم أم؟ ما كنا بنعرف. ها حمل حالك من اللي عنده اختك من شيء، يلا ما نشوف خلقتكم بالبيت منوبة. ابو سعدون شو هالحكي؟ بديعة ما بدي اسمع ولا كلمة، انت مريضة، لا تخليني اطلع عن طوري. طول بالك يا صهري. مرت عمي انت خليك على جنب، الله يخليك يا. ايه بس الاولاد بدهم امهم. وامهم ما بدها اياهم. لا مين قال لك ما بدي اولادي؟ بدي اولادي. ولك هدول مو اولادك، هدول اولاد السكرجي. عمي لا تجيب سيرة ابي هيك. لا تقول عمي ولا حمل اختك ولا عموش، يلا طلعوا لبرا يلا. يا عمو مشان الله. عملكم لبرا، لك لبرا. ابو سعدون بوس ايديك، لك انا ما صدقت امتى شفت اولادي قدامي. طولي بالك يا مو، طولي بالك يا أمي. بدي اولادي يضلوا جنبي، الله يوفقك. ان شاء الله يا امي، ان شاء الله، ان شاء الله يصير اللي بدك اياه. يا ربي. صحة يا قلبي، صحة يا قلبي، صحة. لك العالم بقلبه شو ما بحس، ما عنده قلب. لك معقول يخلينا ننحرم من شوفة امنا اللي انحرمنا منها ايام وسنين؟ ليش ابوك بشو احسن؟ مو حرمنا امنا بس لانه بدها تتجوز واحد غيره؟ ايه معها حق ما ترجع له، لانه ابوك ما بيتعاشر، مقضيها سكر ومشروب، وبيخلينا نشتغل بالخدامه والزل بس مشان يشتري السم الهاري تبعه. امشي يا اختي امشي، قلنا امشي. سمعتي يا رتيبه؟ عالم قلعهم جوز الهند. الله لا يقيمك لا انت ولا اختها، لك ما قلت لكم لا تروحوا. قلعنا وما لحقنا نشوفه. معلش يا عمو معلش، خلاص بتشوفوه مرة ثانية، ما صار شيء. تستاهلوا. والله يا عمو مثله مثل ابي. رشموا ابوك ولا؟ لا والله على سلامتك، معيشنا بالفقر والذل وحارمنا من امنا وعم تقلي شو بو ابوك؟ خلصنا يا عمو، ليش انا بشو مقصرة معكم؟ يا عمو انت ما قصرتي بشيء، بس اللي عمله ابي حرام وظلم. بلا علاك مصدي ولا بلا علاك، ميل حالك انت واختك ورجع لعند البيك، انا حكيت معه مشان ترجعوا على الشام. يا ابي انا ما عاد بدي اشتغل خدامه مشان الله. عند البيك ما رح نشتغل، واختي ما رح تشتغل، وامي بدي اروح شوفها. الله يخليك مهران حبيبي، طولوا بالكم، حاجة عياط بقى. يا مو بدي اشوف امي، لو شو ما بده يصير يصير. امشي مهيرة، امشي قدامي. مهران لك هايدي اتركيه، خليه ياكل قتلي. هذا الولد مشفتر، بده مين يقتله قتلي حشكله. قومي قومي، داب قلبي من الخيار، قومي حطي لك شي لقمة. مهران مهران أنا كثير خايفة. اختي ما تخافي، أنا بدي أشوف أمي لو شو ما بده يصير يصير. امشي. لا امشي. افتح. هنن كلمتين وما في غيرهم. امي هلا بدي اشوفها، يا اما حتشوف شيء ما بيعجبك. فوتوا فوتوا. فوتي اختي. امكم ماتت من القهر. وين رحتي وتركتينا يا أمي؟ وين رحتي؟ لا لحقنا نشوفها ولا نحكي معها. أنا الحق علي، أنا الحق علي، مشان الله تسامحوني، مشان الله تسامحوني.